السلام عليكم. اليوم غنشارك معكم هاد البطاطا على الشكل ديال les quiches معمرين، كيجيو لذاذ وكيذوبوا في الفم. اول حاجة خديت هنا بطاطا من بعد ما سلقتها، ضفت عليها قزبر ومعدنوس، جوج معالق ديال النشا، الابزار، الملحة وشوية ديال البودره ديال الثوم. بعد ما معستها درتهم هكا كويرات وحطيتهم فوق هاد ال moule ديال les cupcakes من بعد ما دهنتو بالزبده. وهنا ضغطت عليه بهاد الكيسان صغارين اللي دهنتهم من قبل بالزيت باش ما يلصقش لينا في ديك البطاطا. من بعد درت صيبت الحشوه اللي غندير في الداخل. خديت هنايا معلقه ديال الجبن، la dinde fumée، جوج بيضات، الابزار، الملحة والزعتر. من بعد خلطت هاد الحشوه ديالي هادي وحطيتها فوق من ديك البطاطا كتشوفوا معايا في الفيديو. ودرت الفرماج بحال هكا، عندي هذا اللي مربع، قطعتهم على هذا الشكل، قطعتهم رقاقين، درت على شكل croix ودخلتهم الفران. جربوهم راه كيجيو لذاذين. الفطور ديال اليوم او الغدا، وبالصحه والراحة.